شو عم تعملوا يا ولاد؟ عم نزين لرمضان. جاهزة؟ احضروا الفيديو للأخير عشان نشوف النتيجة النهائية. يلا نبلش. يلا شوفي شوفي هذا بيضوي أكثر أكثر. wow بيضوي هيك وهيك. لك هيك ولا هيك؟ هيك هيك ولا هيك؟ لا هيك طفي الضوء. okay. احنا شو رايك بالفانوس الفضي؟ ايوه والله كثير حلو، نعلقه هون. يلا. ابراهيم جيب لنا الفانوس الفضي. هو زينا هونيك. احنا غير شكل، غير شكل. احنا بدنا نعلق هيدا هون هيك طويل، هيك طويل لانه على نفس الطاولة. شو رايك؟ لا شو رايك نحطه هون لهونيك؟ لا لا يا ابراهيم، نحطه هون لانه على نسق الطاولة. بصير نشوف الضوء بيجي على الطاولة وحلو ويكون بصير. هلا رح اجيب لك هيدا. مو عليه بس. لا لا عليه بس رح نقول لماما تساعدنا. ماما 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 تعي ساعدينا شوي. وهلا بعد ما ماما ساعدتنا هلا نحن بدنا نظبط شوي. يلا انا رح اظبط الهون واحنا رح نظبط الهون. يلا بسم الله. تعالي كثير كثير. خلصت. wow رح نضوي نشوف. wow هيك كأنه بيتغير شكله. هلا انتقلنا لقدام المدخل. عم يشغل أحمد لأنه هو الكبير، عم يشغل كتير. تفضل يا أخي. انتقلنا للمرحلة الثانية. وهلا بعد ما خلصنا الزينات رح نلبس اللباس الرمضانية ونورجيكم كل الزينات. يلا نبلش. شو رأيك نطلع كل لابسين عبايات؟ okay. 1 2 3. wow. يلا نشوف زينة رمضان. Guys، إذا عجبتكم هاي حطوا like، إذا عجبتكم هاي حطوا share، إذا عجبتكم التنتين حطوا كل شي.